ازيك يا حاجه؟ ازيك يا حبيبي؟ عامله ايه؟ الحمد لله. قول لنا يا حاجه، اتجوزتي بكام؟ ب 300 جنيه كله. قلت له كله ب 300 جنيه. اه ليه؟ ايه الحلويات دي؟ جبت ايه ب كان 300 زمان جنيه؟ كله كده. صباح ابوكوا خرا عليا الحرام من ديني. جبت ايه ب 300 جنيه؟ انا اجيب اوضه نوم. كانت بكام اوضه النوم؟ اوضه صالون. حلو قوي. كانت ما اعرفش كانت بكام، بس هو كله ده كده. برنج 15 جنيه. كل الحكايه كلفت يجي 500 جنيه. يا رب ارحمني بقى، عجل بامري عجل بامري عشان خلاص. 500 جنيه. وكانت الدنيا حلوه. الدنيا حلوه. عجل بامري عجل بامري عشان خلاص. وايه تاني؟ معرفش حلو كل شيء. ب 500 جنيه ب كله 500 الجوازه. جنيه. والله. يا رب قنبله تريح ابونا. دلوقتي ممكن يبقوا كام؟ لا دلوقتي لا. ولا 500,000. يعني في امل ان شاء الله. ولا 500,000. اه اتجوزتي سنه